السلام عليكم. من بعد ما شفنا لي تريتمون فيسكال لياس ديال لي برودوي اللي فيهم 6 اللي ديال ليكا وكاع لي برودوي كيكونوا امبوزابل من غير ديك 6 خصنا نطرقوا ليهم نديروا ليهم واحد تريتمون. اخر اوبيراسيون شفناه هي لي ريبريز دي سور بروفيزيون. جاي دابا باش نطرقوا للشروط ديال بروفيزيون باش تكون ديديكتيبل. بروفيزيون الا كانت شارج كنقولوا لي شارج اللي كيكونوا ديديكتيبل او نون ديديكتيبل. لي برودوي كنقولوا امبوزابل او اكزونوري. فاهمين؟ عندنا لي شارج. اول حاجه هي بروفيزيون pour être déductible on doit respecter trois conditions. Premièrement, individualisé ça veut c'est pour les provisions pour clients douteuses, clients litigieuses, etc. Individualisé ça veut dire que cette provision pour clients il faut donner le nom du client ou l'entreprise cliente pour que باش الدولة يمكن ليها تكونترولي ديك السيتياسيون فيسكال والسيتياسيون فينانسيير ديال ديك الانتربريز كليون واش فعلا كتعاني من عجز انها تقدر تخلص هاد الشركة باش يتحققوا من هاد بروفيزيون واش يمكن يحسبوها ديديكتيبل او نون ديديكتيبل. دوزيامون précise c'est pour les provisions pour risque et charge. هاد بريسيز كيعني خصهم يحددوا ليك هنايا النوع ديال هذاك الريسك اللي دايرين على قبلو هما بروفيزيون. troisièmement c'est probable ça veut dire que les provisions doit être probable logiquement يعني خصها تكون باللوجيك ديالها تكون انها محتملة الوقوع. عندنا كما وعدتكم لي كاب اكسبسيونيل لي كا اكسبسيونيل ديال هاد البروفيزيون يعني تلقاو بروفيزيون هما 4 متحققين فيهم هاد الشروط ولكن selon le code général des impôts marocains ils sont considérés comme non déductibles. Premièrement, provision pour garantie يعني هذه كتكون provision pour garantie كيكون في service après de vente. هاد provision pour garantie بالنسبة للكود général des impôts marocains non déductible. Deuxièmement, provision pour litige. Troisièmement, provision pour propre assurance. يعني كيديروا provision على شي شارج لأن كان بإمكانهم يديروا عليه assurance. مثال provision مثلا تقدر تلقى provision pour incendie هو الحريق. provision pour incendie في هذه الحالة non déductible. provision pour congé يعني كيديروا بروفيزيون علاش على لي كونجي ديال لي بيرسونيل ديالهم هذه في هذه الحاله نون ديديكتيبل. غومارك كاينه واحد الاوتر بروفيزيون اللي عندها واحد تريتمون سبيسيال في الفيسكاليتي. اون بارل دو بروفيزيون بور انفستيسمون. هاد بروفيزيون بور انفستيسمون عندها واحد الكونديسيون واحد باش تكون ديديكتيبل هو il ne faut pas dépasser 20% du résultat fiscal. Exemple, si le montant de provision est supérieur de 20% du résultat fiscal, on doit calculer le montant de provision moins 20% du résultat fiscal. Le résultat de ce calcul doit mise à la réintégration. علاش حيت réintégration كنقصوا فيه لي شارج وكيتزادوا لما نزيدوا شي حاجه في الشارج كنديروها في ديديكسيون. إلا بغينا نقصو شي حاجه في الشارج كنديروها في الريانتيغراسيون العكس ديال لي برودوي. اوكي في هاد الحاله هنا هادي اخر حاله كاينه في لي بروفيزيون. اذا شناها دابا ندوزو اوبيراسيون اخرى. frais de mission ou la réception ou le placement ou la fonction ou le transport. هادو الكود جينيرال دي زامبو ماروكان قال اليوم انهم خصو يكونوا ديديكتيبل اون تي تي سي يعني كيتحسبوا ديديكتيبل الا كانوا تي تي سي. الا ما كانوش تي تي سي كيكون اور تاكس alors on doit calculer TVA le résultat mise à la déduction. علاش باش يتزاد حيت الاوبيراسيون ديجا كونطابيليزي ان اور تاكس خاصها TVA باش تولي ديديكتيبل.
كنزيدو لا تي في في الديديكسيون باش تزاد لا شارج ديال الميسيون لا ريسبسيون باش pour être déductible. Opération pénalité ou la amende ou la majoration sont des éléments non déductibles mais فيهم des cas spéciaux. Et cas exceptionnel عندنا الماجوراسيون du fournisseur de l'effet de commerce. كلكم كتعرفوا ان ليفي مني كتغونوفلا ولا غونوفلومون ديال ليفي ولا غونوفلومون دي تري كيتزاد عليه دي زانتيري دو روتار. هاد دي زانتيري محسوبين انهم ماجوراسيون. هاد الماجوراسيون في الكود جينيرال دي زامبو محسوبه ديديكتيبل يعني غيان اسينيالي. لا تشوف ماجوراسيون دير لها نون ديديكتيبل لاش حيت شتي هنا ماجوراسيون. كاين ما هادي ماجوراسيون كتكون بخصوص ليطا كتشوف حداها ايطا. هادي ماجوراسيون كتشوف حداها فورنيسور يعني يرد البال. عندنا اموند دو فورنيسور. هاد لي زاموند كيكون عقاب الكليون على انه تاخر على تسديد الدين ديال الفورنيسور كيزيدو اموند. هاد الاموند في الكود جينيرال دي زامبو ماروكان كونسيديري comme un élément déductible. غادي ندوزو اوبيراسيون اخرى اوبيراسيون d'amortissement de voiture de tourisme. L'amortissement de voiture de tourisme. هاد voiture de tourisme نشوفوها مازال في واحد الاوبيراسيون ديال كريدي باي. Opération de voiture de tourisme est déductible en respectant deux conditions. Première condition, la valeur d'entrée ou le coût d'achat. Le coût d'achat de la voiture de tourisme, il doit être inférieur ou égal à 300 000 dirhams TTC. La deuxième condition, le taux d'amortissement doit être égal à 20%. Cas particulier. يمكن لك تلقى لي كا في التمرين واكثر حاجه كيعطيوكم واحد الاكري كيعطيكم ان اكريتور كونطابل ديجا كونطابل انه كونستاتا هاد الامورتيسمون. الكا بارتيكولي سي لا في يعني valeur d'entrée est supérieure strictement à 300 000 dirhams TTC et le taux d'amortissement est égal à 20%. On doit calculer valeur d'entrée fois 20% égale à un montant X. 300 000 dirhams fois 20% égale à un montant Y. Le montant X diminue de montant Y. Le résultat de ce calcul mise à la réintégration. Deuxième cas particulier, c'est la valeur d'entrée est inférieure ou égale à 300 000 dirhams et le taux d'amortissement est supérieur strictement à 20%. On doit calculer valeur d'entrée fois le taux égale X et valeur d'entrée fois 20% égale montant Y. Le montant X moins le montant Y, le résultat de ce calcul mise à la réintégration pour être diminué du résultat fiscal. C'est tout. غادي نشوفوا اوبيراسيونات اخرين على حساس حيت لي شارج كتار بزاف وفيهم يتقال بالعربي الطرب حيت والكود جينيرال كما كتعرفوا راه كبير. هذا اختصار. الا كاين شي اسئله ممكن تسولوا في كومونتير. شكرا.